الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نوت الأربعين، نوت الاتفاق، نوت الخلوص، نوت الصيام، هذا المجلس. مالد يا سيدي رسول الكريم الحبيب العظيم سبحان الله الإشهاد والعظيم مالد يا سيدي سلطان الرمي ومشاهد الفايز الداغستاني. مالد يا سيدي سلطان الرمي ومشاهد محمد نازم على الحقاني. مالد يا سيدي يا مولانا الشيخ بسم الله الرحمن الرحيم. النيات ختم خواجگان. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن أستغفر الله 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 أستغفر الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه إنه هو التواب الرحيم من كل ذنب ومعصية ومن كل ما يخالف دين الإسلام ومن كل ما يخالف الشريعة ومن كل ما يخالف الطريقة ومن كل ما يخالف المعرفة ومن كل ما يخالف الحقيقة ومن كل ما يخالف العظيم يا أرحم الراحمين يا الله. اللهم يا مسبب الأسباب القلوب والأبصار يا دليل المتحيرين يا غياث المستغيثين يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. وأثبت أمري إلى الله مصير بالعباد. Sharif, asking to connect our heart to those who Sharif in the presence of Sayyidina Muhammad. Remember the hadith of Zikrullah, Halika of Dhikr. There are the circles of paradise, and Allah is dressing that circle, blessing that circle, and the Malaika asked in that hadith, long hadith, angels ask, Ya Rabbi, there's somebody in the halakah that not from them. And Allah said, from the blessings of the halakah of zikr, from the rahmah of the halakah of zikr, I forgive everything. And on the night of bara, and the night of forgiveness, then the wipe the slate completely clean, inshaAllah. مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. صلوات شريفة. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم.
وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد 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 وسلم. انشراح شريفا. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا وإذا فرغت فانصب إلى ربك فرغ الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا وإذا فرغت فانصب إلى ربك فرغ الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا وإذا فرغت فانصب إلى ربك فرغ الله أكبر. إخلاص شريف. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الله أكبر. فاتحة شريفة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. صلوات الشريفة. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم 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 اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. صل يا ربي وسلم على الأنبياء والمرسلين وكل أجمعين والحمد لله رب العالمين. نشهد النبي صلى الله عليه وسلم وعلى أصحابه الكرام قال بشيخنا في طريقة النشبندية العالية خاصة شيخ نقشبند محمد ويس البخاري سلطان الأولياء الشيخ محمد الفايز الدارستاني والشيخ محمد ناصر الحقاني ومن شيخ الشام الطباني شيخ عدنان الطباني شيخ محمد عادل وعبد الخالق الخلق الرواني سعد سيد محمد المهدي عليه السلام وعبد الله سيد عيسى عليه السلام سيد
ثم سيدنا أبي بكر الصديق، سيدنا عمر وعثمان وعلي، إمام الحسن سيدنا الإمام حسين سيدنا فاطمة زوج سيد المصدقين الفاتحة. حسبي ربي جل الله ما في قلبي غير الله نور محمد صلى الله حق لا إله إلا الله إلا له إلا له إلا له أنت الهادي أنت الهادي ليس الهادي إلا هو حسبي ربي جل الله ما في قلبي غير الله نور محمد صلى الله حق لا
نصير. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الله الله أكبر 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 الله الله حي الله الله حي الله الله حي الله حي يا قيوم الله حي يا قيوم الله حي يا قيوم ياهو ياهو يا دايم ياهو ياهو يا دايم الله ياهو يا دايم الله ياهو يا دايم يا دايم يا دايم يا دايم يا الله يا حليم يا حليم يا حليم يا الله يا حفيظ يا حفيظ يا حفيظ يا الله يا لطيف يا لطيف يا لطيف يا الله يا مجيب يا مجيب يا مجيب يا الله يا معين يا معين يا معين يا الله يا معين يا معين يا معين يا الله يا غفار يا غفار يا غفار يا الله يا ستار يا ستار يا ستار يا الله يا جبار يا جبار يا جبار يا الله يا قهار يا قهار يا قهار يا الله يا فتاح يا فتاح يا فتاح يا الله يا رزاق يا رزاق يا رزاق يا الله يا ودود يا ودود يا ودود يا الله يا رحمن يا رحمن يا رحمن يا الله يا رحيم يا رحيم يا رحيم يا الله يا حنان يا حنان يا حنان يا الله يا منان يا منان يا منان يا الله يا ديان يا ديان يا ديان يا الله يا سبحان يا سبحان يا سبحان يا الله يا سلطان يا سلطان يا سلطان يا الله يا أمان يا أمان يا أمان يا الله أنت الله أنت الله أنت الله يا الله هو الله هو الله هو الله يا الله هو الله هو الله هو الله يا الله بسم الله الرحمن الرحيم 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 يا
عليه